السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبطال الصف الرابع الابتدائي، أهلا بكم في فيديو جديد على قناة مستر علي للعلوم والكيمياء. إن شاء الله يا أبطال في الفيديو ده هنحل مع بعض تدريبات كتاب الأضواء على الفصل الأول بالكامل بداية من صفحة رقم 41. يلا حبيبي نستعين بالله ونصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ونتابع مع بعض حل الأسئلة. أول سؤال معانا سنة رابعة بيقول: من الأشياء غير الحية التي توجد في الطبيعة من حولنا. بيسأل على حاجة غير حية، يعني شيء لا يتنفس لا يتغذى لا ينمو، إذن هو الصخور. طائر بيعيش على ضفاف نهر النيل والأراضي الزراعية والمناطق الخضراء. طبعا ده بالنسبة لي هو ده أبو قردان صديق الفلاح، بيعيش طبعا على ضفاف نهر النيل والأراضي الزراعية حيث وفرة المياه والتربة الخصبة. بعد كده أولاد سؤال رقم 3 بيقول: الموطن الأساسي لقط الرمال طبعا الصحاري شرق نهر النيل. تعتمد بعض حيوانات الصحراء التي لا تشرب الماء إلا نادرا على الماء الموجود في الغذاء، زي عندنا كده اليربوع، تمام، ما بيشربش الماء إلا نادرا، لكن بيعتمد في الحصول على الماء على الغذاء. بعد كده تتميز بيئة نهر النيل بوجود إيه؟ بيئة نهر النيل طبعا بتتميز بوجود تربة رطبة ووفرة المياه، يبقى مياه وفيرة وتربة رطبة، يبقى إجابتك رقم ج. حيوان يقفز مثل الكنغر لتقليل وقت ملامسته للأرض الساخنة. طبعا ده بالنسبة لي هو اليربوع، لأنه طبعا بيمتلك أرجل خلفية طويلة. بعد كده عندنا من النباتات التي تعيش في المستنقعات وضفاف المياه في دلتا النيل. طبعا ده بالنسبة لي عندنا البردي، لأنه بيقول نبات. الصمت والحنظل والصبار دي نباتات بتوجد في الصحراء. 8. الكائنات الحية تختلف عن الأشياء غير الحية في أنها طبعا في أنها تنمو، تتنفس، تأكل أو تتغذى، يبقى إجابتك د جميع ما سبق. أوراق نبات الصمت بتكون صغيرة الحجم لا ولاد، طبعا لتقليل فقد الماء، والصمت من النباتات اللي موجودة في الصحراء. بيمتلك ثعلب الفلك أذنان كبيرتان بتساعدانه على طبعا بتساعده على تبريد جسمه والتخلص من الحرارة الزائدة. تشرب الجمال كمية كبيرة من الماء دفعة واحدة، وتقوم طبعا بتقوم بتخزينها داخل أجسامها، يبقى إجابتك هنا ب. عند استخدام العدسة المكبرة لملاحظة جسم لا يمكن تحريكه، فإننا بنعمل لو عندنا جسم ما بنقدرش نحركه، ففي الحالة دي بنحرك وجهنا والعدسة معا، يبقى إجابتك ب. في بطاقة الملاحظة يجب رسم الكائن الحي بخطوط رفيعة وواضحة ونبعد عن التظليل. للهروب من الحرارة نهارا تختبئ حيوانات الصحراء في بتختبئ في جحور باردة تحت الأرض حيث الابتعاد عن أشعة الشمس الحارقة. 15. وجود كائنات حية بكثرة في مكان ما بيدل على طبعا ده بيدل على توافر الظروف المناسبة. نروح لصفحة 42 أكمل. التغير في أجزاء الجسم أو السلوك الذي يساعد الكائن الحي على البقاء ده بنسميه يا ولاد اسمه التكيف، ومن التعريفات المهمة اللي انتوا لازم تكونوا حافظينها التكيف. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول: يعيش نبات في الأراضي الرطبة والمستنقعات. طبعا عندنا نبات البردي أو اللوتس، تمام، يبقى أقول البردي. بينما يعيش نبات في الصحاري الجافة، ممكن أقول الصمت وممكن أقول الحنظل، يبقى الصمت أو الحنظل. تعيش فراشة النمر بتعيش فين؟ طبعا في دلتا نهر النيل والوديان، وبنشوفها في الحدائق. المكان الذي يعيش فيه الكائن الحي ويجد فيه احتياجاته، طبعا ده بنسميه الموطن الطبيعي، يبقى ده اسمه الموطن. الإنسان والحيوان كائنات حية تتغذى وتتنفس وتنمو، بينما الماء والصخور طبعا ده بالنسبة لي بنقول عليها أشياء غير حية. تتشابه الكبرى وخنفساء الروس في أنهما تعيشان طبعا بيعيشوا في الصحاري. يمكن تصنيف الكائنات الحية من خلال ملاحظة صفاتها مثل ألوانها واللون طبعا والشكل والحجم، يبقى ألوانها وأشكالها وحجمها.
من البيانات التي تكتبها في بداية بطاقة الملاحظة بنكتب عنوان الملاحظة وبنكتب التاريخ وبنكتب اسمك والتاريخ. يمتلك اليربوع أرجلا خلفية طويلة وهي دي اللي بتساعده على القفز. يمتلك ثعلب الفنك فروا كثيفا في باطن قدميه لحمايتها من حرارة من حرارة طبعا الرمال الساخنة. بعض حيوانات الصحراء تعتمد على الماء الموجود في الغذاء ولا تشرب إلا نادرا زي اليربوع كده ولاد. تستطيع الكائنات الحية العيش في الصحاري الجافة عن طريق الاختباء في ظلال طبعا الاختباء في ظلال الصخور. ظلال الصخور. يحذر العلماء من النظر مباشرة إلى الشمس باستخدام العدسة المكبرة. ليه؟ لأن ده بيأذي العين. عند تصنيف الكائنات الحية نجمع الكائنات التي لها صفات متشابهة في مجموعات. بينها نقول متشابهة في مجموعات. تمتلك شجرة جذورا عميقة. طبعا شجرة الصمت جذور عميقة علشان تقدر توصل تحت الأرض للوصول إلى المياه الجوفية. بقينا نقول المياه الجوفية. ضع علامة صح. يعتبر الماء والهواء من الكائنات الحية. طبعا الكلام ده خطأ. يعيش الهدهد في الحدائق والأراضي الزراعية. طبعا الكلام ده صح. زهرة اللوتس من النباتات التي تعيش في الصحاري الجافة. لا غلط. مستنقعات. الأذنان الكبيرتان لثعلب الفنك تساعدان على تبريد جسمه. صح. تعيش خنفساء الروث في الأراضي العشبية والأراضي الزراعية. طبعا الكلام ده صح. التكيف الذي يساعد الكائن الحي على العيش في البيئات القاسية. صح. عند فحص زهرة على نبات بالعدسة نحرك وجهنا مع العدسة للأمام أو الخلف. طيب الزهرة على النبات يعني ما نقدرش نحركها فالكلام ده صح. إذا رسم طالب عروق ورقة الشجر بخطوط رفيعة واضحة دون تظليل فإنه يتبع قواعد الرسم. صح. وظيفة أذن ثعلب الفنك الكبيرة هي تدفئة جسمه من برودة الليل. طبعا الكلام ده خاطئ تماما. بيئة نهر النيل تتميز بتربة جافة ومياه قليلة جدا. طبعا غلط. بيئة نهر النيل أولاد بتكون تربتها رطبة ووفرة المياه. الضفدع والنحل من الحيوانات اللي تعيش في بيئة نهر النيل. أيوة. حيث المياه الوفيرة والتربة الرطبة. يمكننا تصنيف شجرة الصمت ونبات البرد في مجموعة واحدة. طبعا الكلام ده خاطئ تماما لأن نبات البرد طبعا بيكون موجود في المستنقعات أو المناطق الرطبة لكن شجرة الصمت بتكون موجودة في الصحراء. يزحف اليربوع ببطء شديد على رمال الصحراء الساخنة. لا غلط. ده بيقفز بسبب أرجله الخلفية. نروح لصفحة 43. اكتب المصطلح العلمي. من الأسئلة المهمة اللي لازم ناخد بالنا منها. أداة تستخدم لرؤية التفاصيل الدقيقة للكائنات الحية مثل مفاصل الأرجل. إيه هي الأداة اللي احنا بنستخدمها؟ شطار العدسة المكبرة. تجميع الكائنات الحية ووضعها في مجموعات بناء على صفتها المتشابهة. طبعا ده بالنسبة لي التصنيف. يبقى ده اسمه التصنيف. بعد كده طبعا احنا قلنا المكان الطبيعي اللي بيعيش فيه الكائن الحي ده بنسميه بنسميه طبعا الموطن. يبقى ده اسمه الموطن. تمام. طيب السؤال اللي بعد كده تغير في أجزاء جسم الكائن الحي أو سلوكه بيساعده على البقاء. ده مفهوم التكيف. أشياء تنمو في الطبيعة تأكل وتتنفس. طبعا وتنمو ده مفهوم مين؟ الكائنات الحية. طيب أشياء في الطبيعة مثل الصخور والماء لا تتنفس دي الكائنات غير الحية أو ممكن أقول الأشياء غير الحية. تمام. يبقى الأشياء غير الحية. بعد كده بطاقة بيدون فيها الباحث عنوان الموضوع والتاريخ ورسما توضيحيا للكائن الحي. طبعا دي بطاقة تسجيل الملاحظات. يبقى بطاقة تسجيل مين؟ الملاحظات. طيب بعد كده بيئة تتميز بمياه وفيرة وتربة رطبة يعيش فيها الضفدع واللوتس. طبعا ضفاف نهر النيل. يبقى دي ضفاف نهر نهر النيل. طيب بعد كده
بيئة قاسية تتميز بمياه قليلة جدا وتربة جافة، طبعا دي الصحراء أو الصحاري. نبات صحراوي أوراقه صغيرة لتقليل فقد الماء وتنمو جذوره عميقا، ده نبات الصمت. حيوان صحراوي يمتلك أذنان كبيرتان. حيوان صحراوي يمتلك أذنان كبيرتان لتبريد جسمه وفروا في باطن قدميه. طبعا ده بالنسبة لي ثعلب ثعلب الفنا. بعد كده عندي حيوان صحراوي يمتلك أرجل خلفية. لا عفوا، ده اللي بيمتلك أرجل خلفية يبقى احنا كده ماشيين صح. يمتلك أذنان كمان يبقى ده ثعلب الفنا. لكن حيوان صحراوي يمتلك أرجلا خلفية طويلة تمكنه من القفز مثل الكنغر، ده اليربوع. تمام. طيب عندي بعد كده أولاد نبات ينمو في المستنقعات وضفاف المياه في دلتا النيل. طبعا ده عندنا كذا نبات، ممكن أقول البردي، يبقى ممكن أقول البردي، وكمان ممكن أقول اللوتس. طائر يعيش على ضفاف النيل والأراضي الزراعية والمناطق الخضراء. طبعا عندنا أبو قردان، يبقى أبو قردان. تمام. طيب بعد كده يلا السؤال اللي بعد كده طبعا بيقول صوب ما تحته خط فيما يلي. تعتبر الصخور من الكائنات الحية؟ طبعا لا، دي هقول عليها الأشياء غير الحية، الأشياء الغير حية. يعيش قط الرمال في مستنقعات نهر النيل؟ طبعا لا، هو بيعيش في الصحاري شرق نهر النيل، يبقى بيعيش في الصحاري الواقعة شرق نهر النيل. طيب بعد كده الكبرى تعيش في المناطق الجليدية الباردة؟ طبعا لا، الكبرى بتعيش في المناطق الجافة شبه الصحراوية الجافة، يبقى شبه الصحراوية الجافة. طيب في بطاقة الملاحظة يجب أن نرسم الكائن الحي بخطوط. طبعا لازم تكون خطوط رفيعة واضحة، بلاش تظليل، رفيعة واضحة. تمام. طيب بعد كده نستخدم الترمومتر لرؤية عروق ورقة الشجر؟ طبعا لا، احنا بنستخدم أداة اسمها العدسة المكبرة، يبقى هنكتب يلا العدسة المكبرة. التصنيف طبعا هو تغير في سلوك الكائن الحي أو الجسم يساعده على البقاء، لا ده مفهوم التكيف. تختبئ حيوانات الصحراء خلال في الجحور باردة؟ طبعا خلال فترة النهار لتجنب أشعة الشمس. يستطيع الضفدع أولاد العيش في لأنه يحتاج إلى تربة رطبة؟ العيش في المستنقعات. تمام، يبقى بيعيش في المستنقعات أو بيعيش في ضفاف نهر النيل، ضفاف نهر النيل. يمتلك نبات الصمت أوراقا عريضة وكبيرة لتقليل فقد الماء. أوراق الصمت بيمتلك أوراق صغيرة لتقليل فقد الماء، يبقى هنا نقول صغيرة. يمتلك ثعلب الفنك أذنان صغيرتان؟ غلط، الأذنان بتكون كبيرتان. باطن قدم ثعلب الفنك مغطى بقشور صلبة؟ طبعا لا، هو مغطى بفرو كثيف، يبقى فرو فرو كثيف عشان يحميه طبعا من حرارة الرمال الصحراء. أرجل اليربوع الطويلة تساعده على القفز بسرعة مما يزيد من وقت ملامسة للرمال؟ لا غلط، ده القفز ده بيقلل من ملامسة قدمه للرمال الساخنة. علل لما يأتي. توجد الكثير من الكائنات الحية بالقرب من الحشائش والأشجار. هنقول لأنها أماكن يتوافر فيها الغذاء ويسهل الاختباء فيها. يحذر من النظر مباشرة إلى الشمس باستخدام العدسة المكبرة لأنها تجعل ضوء الشمس أقوى، لأنها تجعل ضوء الشمس أقوى فيصبح خطيرا على العين أو فيؤذي العين،
فيؤذي العين أو شبكية العين. تختلف الكائنات الحية عن الأشياء غير الحية. أقول له لأن الكائنات الحية تتغذى وتتنفس وتنمو، عكس الأشياء غير الحية. تمام. طيب عندي بعد كده تفضل بعض الكائنات الحية العيش أسفل الأحجار أو في ظلال الصخور. طبعا هنقول لأنها أماكن رطبة، يبقى لأنها أماكن رطبة يعني فيها مية، وباردة بعيدة عن أشعة الشمس. أماكن رطبة وباردة بعيدة عن أشعة الشمس. بعد كده عندي تنشط العديد من الحيوانات الصحراوية ليلا. ليه؟ لتجنب حرارة الشمس نهارا. يبقى لتجنب حرارة الشمس الشمس نهارا. طب تمام. عندي بعد كده يلا نروح لصفحة 44. علل قدرة بعض الكائنات الحية على العيش في الصحاري الجافة. في الحالة دي ليه الكائنات بتقدر تعيش في الصحراء؟ هقول لأنها تمتلك تكيفات تساعدها على البقاء في هذه الظروف. تمام. طيب بعد كده يمكن تصنيف فراشة النمر والعصفور في مجموعة واحدة. طبعا في مجموعة واحدة لأن كلاهما يمتلك أجنحة. يبقى لأن كلاهما يمتلك أجنحة. يمتلك ثعلب الفنك أذنين كبيرتين طبعا لتبريد جسمه. يبقى نقول لتبريد جسمه والتخلص من الحرارة الزائدة. وجود فرو كثيف في باطن قدم ثعلب الفنك ده طبعا لحمايته من رمال الصحراء الساخنة. يمتلك اليربوع أرجل خلفية طويلة لتساعده على القفز بسرعة وتجنب ملامسته لرمال الصحراء الساخنة لفترة طويلة. طيب السؤال اللي بعد كده يلا بيقول ايه؟ ثانية نظبط. قدرة الجمال على البقاء لفترات طويلة في الصحراء بدون شرب الماء. ليه؟ طيب يبقى احنا عندنا السؤال بيقول قدرة الجمال على البقاء لفترات طويلة في الصحراء بدون شرب ماء. هنقول طبعا لأنها تشرب كميات كبيرة من المياه دفعة واحدة. نكتب يلا لأنها يبقى نقول لأنها تشرب كميات كبيرة من المياه دفعة واحدة وتخزنها داخل أجسامها. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول تمتلك نباتات الصحراء مثل شجرة الصمت أوراقا صغيرة. ليه؟ هنقول لتقليل فقد الماء. ضرورة عدم تظليل الرسم عند إعداد بطاقة الملاحظة. ليه؟ لكي تظل تفاصيل وأجزاء العينة واضحة ودقيقة. حتى تكون أجزاء وتفاصيل الرسم واضحة ودقيقة.
استخدام العدسة المكبرة واليد عند فحص الحشرات الصغيرة طبعا لتكبير الصورة ورؤية التفاصيل الصغيرة. يبقى لتكبير الصورة ورؤية التفاصيل الصغيرة التي لا ترى بالعين المجردة، التي لا ترى بالعين المجردة. تمام. طيب السؤال بيقول ماذا يحدث في الحالات الآتية؟ عدم وجود ماء أو هواء أو غذاء للكائنات الحية لفترة طويلة. يبقى في الحالة دي لن تستطيع البقاء على قيد الحياة، لن تستطيع البقاء على قيد الحياة. ماذا يحدث في الحالات الآتية؟ نظر طالب إلى الشمس مباشرة من خلال العدسة المكبرة. طبعا تتعرض عيناه للأذى. وضع عدسة مكبرة أمام العين وتحريك حشرة للأمام والخلف ببطء. طبعا نحصل على صورة واضحة للحشرة. يبقى نحصل على صورة واضحة للحشر. عدم قدرة الكائن الحي على التكيف مع ظروف بيئته. طبعا في الحالة دي يموت أو قد يهاجر إلى موطن آخر. لم يمتلك اليربوع أرجلا خلفية. لن يستطيع القفز بسرعة. لن يستطيع القفز لمسافات طويلة. طيب بعد كده بيقول لم يمتلك ثعلب الفلك أذنان كبيرتان. لن يستطيع تبريد جسمه. والتخلص من الحرارة الزائدة. زراعة زهرة اللوتس في بيئة صحراوية جافة تجف وتموت. بسبب نقص الماء. إذا كانت أوراق النباتات الصحراوية عريضة وكبيرة تفقد الماء بسرعة وتجف. عدم وجود جحور باردة تحت الأرض لحيوانات الصحراء نهارا تموت لعدم تحملها الحرارة المباشرة للشمس. ماذا يحدث إذا نقلنا الضفدع من بيئة ضفاف نهر النيل إلى الصحراء؟ طبعا سيموت لعدم امتلاكه تكيفات تساعده على العيش في الصحراء. طيب بعد كده عدم امتلاك النباتات الصحراوية جذور عميقة. لن تستطيع الوصول إلى المياه. فقد ثعلب الفلك الفرو الكثيف الموجود في باطن قدميه. تتعرض أرجله أو أقدامه للأذى بسبب حرارة الرمال الشديدة. رسم الباحث الخطوط التوضيحية في بطاقة الملاحظة بشكل سميك وغير واضح. يبقى في الحالة دي طبعا لن يتمكن. بنقول يلا
يتمكن من رؤية لا يتمكن من رؤية التفاصيل بشكل واضح. لن يتمكن، عفوا، يتمكن. نروح لصفحة 45. يلا استخرج الكلمة غير المناسبة. الإنسان، الحيوان، الصخور، النبات. طبعا أنا هشيل الصخور لأنها شيء غير حي أهو. الشكل واللون والحجم والشعر. طبعا أنا هشيل الشعر. الهدهد وقط الرمال والكبرى والحنظل. طبعا أنا هشيل الهدهد والباقي بيعيش في الصحاري. زهرة اللوتس، أبو قردان، الضفدع، ثعلب الفنك. أنا هشيل هنا ثعلب الفنك لأنه موجود في الصحراء والباقي بيعيش في ضفاف نهر النيل. الصمت والحنظل ونخيل التمر ونبات البردي. طبعا هنا هنشيل نبات البردي. مياه وفيرة، تربة جافة، مياه قليلة، رمال ساخنة. طبعا أنا هنا هشيل مياه وفيرة والباقي من خصائص المناطق الصحراوية. أرجل طويلة، قبض سريع، يربوع، أذنان كبيرتان. طبعا أنا هنا هشيل الأذنان الكبيرتان لأن دي بتاع الثعلب الفنك والباقي طبعا من خصائص اليربوع. فرو في باطن القدم، ثعلب الفنك، أذنان كبيرتان، تخزين الماء. أيوه، هو مبيقدرش يخزن المية. نبات اللوف، البرتقال، الصمت، زهرة اللوتس. هشيل الصمت بيوجد في الصحراء لكن الباقي ضفاف نهر النيل. الضفدع والأوزة المصرية والنحل والسحلية الصحراوية. طبعا أنا هشيل السحلية لأنها موجودة في الصحراء والباقي بيوجد في ضفاف نهر النيل. أهمية أو وظيفة كل من العدسة المكبرة. بتعمل إيه العدسة المكبرة؟ قلنا تكبير الأشياء الصغيرة، تمام، الصغيرة ليسهل رؤية التفاصيل التي تفيد. الموطن بتاع الكائن الحي يوفر الاحتياجات الأساسية للكائن الحي. يبقى يتوافر فيه الاحتياجات طيب بعد كده عندي الموطن الأوراق الصغيرة لشجرة الصمت. طبعا عندنا هنا تقليل فقد الماء. يبقى نقول تقليل فقد الماء، يبقى فقد الماء. الأذنان الكبيرتان لثعلب الفنك. قلنا تبريد جسمه والتخلص من الحرارة الزائدة. يبقى تبريد جسمه والتخلص من الحرارة الزائدة. الأرجل الخلفية الطويلة لليربوع تساعده على القفز سريعا. الفرو الكثيف في باطن قدم ثعلب الفنك حماية قدمه من الرمال الساخنة عند المشي عنه. يبقى حماية قدمه من الرمال عند المشي عليه. الشقوق الموجودة بين الصخور طبعا توفر المأوى للكائنات الحية، أو ممكن نقول تختبئ فيها الكائنات الحية. تختبئ فيها بعض الكائنات الحية. مثال واحد يلا يا ولاد لنبات بيتحمل العطش والجفاف. خد بالك عاوز نبات، يبقى ممكن أقول الصمت أو الحنظل. يبقى الصمت أو الحنظل. كائن حي بيعيش في ظلال الصخور. ممكن أقول العقرب أو النمل أو السحلية. حيوان صحراوي يقفز بسرعة مثل الكنجر، ده اليربوع. كائن له 6 أرجل و6 أجنحة. طبعا ده عندي الفراشة، وهناخدها إن شاء الله في الفصل الجاي. نبات ينمو في أراضي دلتا نهر النيل. ممكن أقول البردي أو ممكن أقول اللوتس أو اللوف. نبات ينمو في المستنقعات على ضفاف نهر النيل. قلنا البردي.
خصائص جسمية تساعد ثعلب الفلك على تبريد جسمه: الأذنان الكبيرتان. أذنان الكبيرتان. عندنا بعد كده كائن حي بيعيش في الحدائق والأراضي الزراعية، طبعا ده عندي الإيه؟ الهدهد. عاوزين نقارن بين الكائنات الحية والأشياء غير الحية من حيث الخصائص. طبعا عندنا الكائنات الحية هنقول إيه يا أولاد؟ تتغذى وتتنفس وتنمو، بينما الأشياء الغير حية لا تتنفس ولا تتغذى ولا تنمو. عاوز مثال لكائن حي: الإنسان والحيوان والنبات. مثال لشيء غير حي: الأرض والتربة والهواء. قارن بين بيئة ضفاف نهر النيل من حيث كمية الماء والخصائص وأمثلة النباتات. طبعا عندنا تربة نهر النيل، طبعا كمية الماء هنقول إيه؟ وفيرة. تمام، كمية الماء وفيرة. وعندنا تربة رطبة. ومثال لنبات بيعيش فيها مثلا اللوف، نبات اللوف. لكن بيئة الصحراء طبعا كمية المية قليلة، تربة طبعا جافة. ومن أمثلة النباتات عندنا الصنط أو الحنظل. ثعلب الفنك واليربوع من حيث التكيف الجسمي للتعامل مع حالة الصحراء. هنقول طبعا عندنا ثعلب الفنك بيمتلك أذنان كبيرتان. هذا ثعلب الفنك قدامي اهو، بيمتلك طبعا أذنان كبيرتان. ليه؟ اللي بتساعده على تبريد جسمه. والفرو الكثيف اللي بباطن قدمه بيحمي قدمه من حرارة الرمال الساخنة عند المشي عليها. تعال نشوف اليربوع. اليربوع اهوت بيمتلك أرجل خلفية، والأرجل دي طبعا بتساعده على القفز بسرعة زي الكنغر، وده بيقلل من وقت ملامسته للرمال الساخنة. عاوزين نقارن بعد كده بين العنكبوت والسحلية من حيث عدد الأرجل. طيب ادي السحلية موجودة قدامنا اهوت. تعال نعد كده عندها كم رجل. طبعا عندها زي ما انت شايف 4 أرجل. تمام، 2 أمامية و2 خلفية. لكن عندنا العنكبوت اهو عنده كم رجل؟ أرجل مفصلية. عد 2 3 4، يبقى عنده 8 8 أرجل. يبقى العنكبوت 8 أرجل والسحلية 4 أرجل. الجراد والفراشة من حيث اللون. طبعا اهو عندنا، شوف الجرادة طبعا أحيانا بيكون لونها بني وأحيانا بيكون لونها أخضر. والفراشة طبعا بتكون ملونة زي ما انت شايف. تمام، يبقى ملونة باللون البني. بعد كده طبعا جايب لي شوية تعريفات، هسيبك طبعا التعريفات دي تكتبها. الموطن والمكان اللي بيعيش فيه طبعا الكائن الحي، وتعريف التكيف والتصنيف سبق وحليناهم قبل كده كتير. تعال بعد كده يلا نصنف الكائنات حسب موطنها نهر النيل والصحاري. طبعا عندنا قط الرمال ده بيعيش فين؟ في الصحراء. الضفدع عندنا نهر النيل. الحنظل عندنا في الصحراء. الحنظل عندنا في الصحراء. وعندنا طبعا البرتقال نهر النيل، زهرة اللوتس نهر النيل، الهدهد نهر النيل، وأبو قردان شجرة الصنط نهر النيل، خنفساء الروس شجرة الصنط طبعا الصحراء، وخنفساء الروس أيضا موجودة في الصحراء والأراضي الزراعية. وعندنا أبو قردات طبعا كمان نهر النيل. عندنا بعد كده يلا بيقول استنتج كيف تتعامل حيوانات الصحراء مع درجات الحرارة المرتفعة نهارا. يبقى عندنا طبعا ازاي حيوانات الصحراء بتتعامل مع درجات الحرارة المرتفعة. قلنا بتختبئ في الجحور الباردة أو ظلال الصخور، أو طبعا بعضها بينشط ليلا ليتجنب حرارة الصحراء. السؤال اللي بعد كده بيقول في أي البيئتين تتوقع أن تجد الطائر أبو قردان؟ طبعا بيكون موجود في البيئة رقم 2 على ضفاف نهر النيل. في أي البيئتين تتوقع أن تجد شجرة الصنط؟ في الصحراء، يبقى رقم 1. بعد كده بيقول لي في الشكل المقابل استنتج من الصورة تكيفا ظاهرا بيساعده على تبريد جسمه. فطبعا هنقول الأذنان الكبيرتان. تمام، يبقى الأذنان الكبيرتان، الآذان الكبيرة الآذان الكبيرة، الآذان الكبيرة. ما الذي يحمي قدميه من حرارة الرمال الساخنة الذي يقف عليها؟ طبعا عنده فرو كثيف يغطي أقدامه.
يبقى فرو كثيف يغطي أقدام. انظر إلى الشكل المقابل ثم أجب. ما اسم الكائن الحي المقابل؟ طبعا اسم الكائن الحي المقابل ده واضح إن هي شجرة الصمت. ده الصمت. الموطن المناسب له طبعا موجود في الصحراء، أو نقول طبعا يبقى البيئة الصحراوية، الصحراء الجاف، الصحراء الجاف. اذكر مثالا لكائن حي يعيش في نفس بيئته. طبعا عندنا نقول مثلا الحنظل. يبقى احنا كده طبعا خلصنا تدريبات كتاب الأضواء على الفصل بالكامل لحد الصفحة 46. إن شاء الله في الفيديو القادم هنحل مع بعض اختبارات الأضواء. أشوفكم على خير سنة رابعة. متنسوش تعملوا قبل الفيديو واشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.